من دمشق ينضم إلينا الباحث بالشأن الأمني والسياسي ضياء قدور. سيد ضياء، صباح الخير وأهلا بك معنا. ماذا يعني لسوريا إزالتها من قائمة الدول الراعية للإرهاب وفي هذا التوقيت تحديدا الذي تواجه فيه تحديات أمنية وضغوط اقتصادية؟ صباح الخير أنسي نور، هناك لك ولكل مشاهدي الحدث. يعني هذا اليوم حدث تاريخي ومفصلي وإنجاز مهم يضاف إلى سجل الإدارة السورية الجديدة. نتحدث عن قائمة عقوبات استمرت منذ قرابة 47 سنة، منذ أن وضعت ما يسمى لائحة الدول الداعمة للإرهاب. خرجت سوريا منها، لم يبقى فيها سوى عدة دول مثل إيران، كوبا، كوريا. وبالتالي أحد أهم الرسائل التي ترسلها اليوم هذه الإزالة هو استعادة سوريا للحصان السيادي وللسمعة السيادية للدولة السورية، وهذا أعتقد أحد أهم النتائج، بالإضافة للنتائج الأخرى مثل قرب تدفق الأموال السيادية لبدء عمليات الاستثمار والسماح باستيراد البضائع والسلع، خاصة تلك ذات البضائع ذات الاستخدام المزدوج، بما في ذلك أيضا تخفيف القيود المالية التي يعني تمنع تحويل الأموال إلى سوريا. لكن في ظل هذا الظرف السياسي كما تعلمين، تحول سوريا، خروجها من عزلتها، أيضا في ظل التوتر الأخير الذي تصاعد مع إسرائيل. اليوم الإدارة الأمريكية تبعث بإشارة أنه هي تدعم موقف سوريا، وأيضا تدعم استقرار ووحدة سوريا، وأن يعطي هذا البلد فرصة. طيب، سأعود هذين الجزئين، المنافع الاقتصادية والدعم الأمريكي. لكن دعني أسألك سيد ضياء، الآن ما هي الخطوات التنفيذية القادمة وما المطلوب من خطوات من الحكومة السورية بعد رفعها من قائمة الدول الراعية للإرهاب؟ نعم، هذا سؤال مهم. يعني سوريا لم ترفع من قائمة الدول الراعية للإرهاب إلا وقد استوفت الشروط. هي لم تعد دولة داعمة للإرهاب، بما في ذلك التنظيمات الإرهابية. هي طردت المشروع الإيراني وبقية التنظيمات الإرهابية التي موسومة بالإرهابية. اليوم الإدارة الأمريكية تقول أعطينا سوريا فرصة، وبالتالي هي أزالت كل العقبات القانونية والاقتصادية عن سوريا، ويتبقى على سوريا أن تقوم بدورها، بما في ذلك الإجراءات الاقتصادية، المعاملات المالية، الخروج أيضا من المنطقة الرمادية يعني لوائح المالية لفاتف وغيرها. الكثير من الإجراءات، أيضا تعديل القوانين والإجراءات التي كانت في عهد النظام البائد بما يتوافق مع المرحلة الجديدة ومع تدفق استثمارات كبيرة أن تكون ديناميكية بدرجة، خاصة نتحدث عن وزارة المالية والخزانة، المصرف المركزي السوري، وقد اتخذوا إجراءات، لكن تحتاج متابعة. تعلمين العقوبات الأمريكية هي طبقات ومعقدة ومكثفة، والكثير من السلع والقضايا الأخرى تحتاج إلى متابعة. طيب، ولهذا أسألك سيد ضياء، أنت تحدثنا بسقف زمني تقريبي وعدنا للتركيز على المنافع الاقتصادية لا بل حتى السياسية. ما يهم المواطن السوري متى سيلمس هذه المنافع بالنظر إلى إمكانات الحكومة السورية الحالية؟ نعم، هذا سؤال مهم، والكثير يسألون أنه رفعت العقوبات لكن لم نشهد، يعني لم نلمس جذريا أو على أرض الواقع الكثير من هذه التداعيات. أنا أعتقد أنه هذا يعود إلى الوضع الاقتصادي والسمعة المالية التي تمتعت بها سوريا. سوريا لا يرضى أحد أن يتعامل معه، حتى اسم سوريا كان مخيف للكثير من الشركات، نتحدث عن شركات القطاع الخاص. لكن أعتقد كلما سارت الدولة السورية بمسار الإصلاح الاقتصادي ومسار يعني عفوا دعم الاستقرار الداخلي والسلم الأهلي، كل ذلك سيساهم تدريجيا، يحتاج إلى وقت لكنه يساهم تدريجيا في تحسن الواقع. اليوم الوضع الاقتصادي يعني مضغوط في الداخل السوري، ويحتاج إلى إجراءات عاجلة، ويحتاج إلى مراجعة شاملة وربما عملية إصلاح شامل. نعم، هذه الخطوة ستعمق وتحسن العلاقة السورية الأمريكية بحسب تقارير عدة داخلية وخارجية، لكن ما أكثر ما ستستفيد منه سوريا من تحسين هذه العلاقة، سواء على المدى القريب أم المتوسط أم حتى البعيد سيد ضياء؟ على المدى القريب يعني هذا له تأثير مباشر على أن سوريا تخرج دولة من عزلتها ولم تعد دولة منعزلة، ويعني حقيقة يدعم الحصان السيادي والسمعة السيادية.
لسوريا. فيما يتعلق بسوريا، هي موجودة ضمن الفئة A، وهي يعني أحد أكثر الفئات تضررا من وجود سوريا كان لاحقا سابقا على يعني لائحة الدول الراعية للإرهاب. مثلا الأردن موجود على القائمة B ويتمتع بالكثير من الميزات. يمكن إذا استمرت الجهود من كلا الطرفين أن يساهم في تحسن الواقع الاقتصادي، تحويل الأموال، أيضا السوريين الذين لا يستطيعون تحويل أموال وما إلى ذلك من وإلى سوريا إلى خارج سوريا. كل هذه قضايا تحتاج إلى متابعة، تحتاج إلى يعني تحسين، تحتاج إلى إثبات جدارة سوريا بأنها فعلا دولة اليوم خرجت من عزلتها وتتطلع إلى العالم الجديد، تتطلع أن تكون دولة متحضرة وحضارية من القسم العالمي. اليوم يعني بالمناسبة بالنسبة لدولتين مثل إيران وسوريا، في اليوم الذي خرجت فيه سوريا من قائمة الدول الراعية للإرهاب تفرض على إيران أيضا أشد العقوبات بالنسبة لدولتين كانتا يعني حليفتين في السابق. اليوم دولة اختارت الحياة ودولة تختار العزلة والموت سريريا. شكرا جزيلا من دمشق الباحث بالشأن الأمني والسياسي ضياء قدور.